واش كاين؟ واش كاين؟ واحد نعرفو قال لي ما تشنشو عليا، راهو في الحبس حكموه بالسلعه تحته ودوك يجبدنا كاع. تاخدي رايي غير حبسي البيع. الحاجة الاولى انت اللي جبتك هذا مكان، ولو كان سمعوا بك الدولة لو كان دوكا راك في الحبس. معليش ودراهم جهاز واش درنا؟ نحير فيك على بالك. انا نقول لك حيصدموا ولا انت تحكي لي على الزواج. شوفي كاينه سلعه في الشميني تاع الدار، روحي رفديها وخبيها مع السلعة القديمة. واش رايك لو كان نروح عند منير خو الحفاف؟ ينافيكينا تقرعيج عنده معارف. شبيك هبلتي؟ راك حابة تشيعي بيا كاع الناس. ايه وش بيك تعيط؟ هبط شو ال volume. عمري عباك بلي نحبك، واذا طحت والله ما نجبتك. تهلاي فيا ما برك. رضا شحال نكره هاد الهضرة. انا قلت نديرو دار، نتزوجو، نديرو دراري. واش راك نخدمو مع علام؟ علام وخربه اكثر مني، واذا طحت تحته واعرة. ولو كان ما نخدموش نقدر ندي دوك السلعة اللي بقات. تسمى انت هكذا ياك؟ يا الزواج يا الكاشيات، غير الخسارة معك. انت الجرجير والحباس. معليش انا اللي بديت نافيغي، OK؟ ما تنساش انت تاني تاك تعرف الزواج يستقام رضا. يا عمري السبع تاعي، هيا بوجي. شو بك زعفت؟